هكا سالي في الجهات عطيت شي واحد اخي وخلصوه. هاي القشره انا شيخ انا هذول اللي درهم باقي كدير شي حاجه العربي. هذا هو الفريسان بيير. هذا فريسان بيير. بالونجلي كيتسمى جون دوري. جون دوري هذا. الميرنا كتسمى الوايتين. جوج تبقى بخير باقا وحده. وانت ما عندكش كيف دير بعدا دير فيهم الحوت لهنايا صاحبي.